في شهر مارس من عام 2018 كشفت جريدتا نيويورك تايمز وذا أوبزيرفر عن تسريب بيانات خاصة ب50 مليون مستخدم لفيسبوك لصالح شركة تدعى كامبريدج أناليتيكا اللي تعمل على جمع وتحليل بيانات لخدمة المجال السياسي، حيث قام البروفيسور ألكسندر كوغن وهو باحث في علم النفس في جامعة كامبريدج بإعطاء هذه المعلومات لشركة كامبريدج أناليتيكا دون تصريح مباشر من فيسبوك، مما أدى إلى إسقاط الكثير من العقوبات على فيسبوك من قبل عدة جهات كالاتحاد الأوروبي وسيليكون فالي وغيرهم على خلفية فشله في حماية خصوصية معلومات المستخدمين. لا يغيب عنا اليوم أن معلوماتنا على مواقع التواصل الاجتماعي لا توجد أي ضمانات لحمايتها. فيسبوك مثلا صار يعرف تقريبا كل شيء عن هويات مستخدميه عن طريق جمع بياناتهم اللي يقدمونها هم للموقع، مثل الاسم والسن والوظيفة والأنشطة المختلفة اللي يقومون بها والإعجابات اللايكس اللي يحطونها على منشورات بعضهم البعض. مش ذلك فقط، بل هناك تطبيقات في داخل فيسبوك تحلل شخصياتنا، تصوروا وتتوقع كيف بيكون شكل حياتنا بعد 5 سنوات، وغيرها من الاختبارات اللي نتعرض لها كل يوم في فيسبوك بدون ما نشعر. كل هذا مطور ويطور بشكل مستمر للحصول على بيانات أكثر عنا. لو حد وضع صورة في فيسبوك وأنت طالع فيها، فإن الموقع بيرسل لك تنبيه يخبرك بأنك موجود في تلك الصورة، رغم أن صديقك ما ذكر اسمك أو اسم حسابك تحت الصورة ولا حتى عمل لك تاج. هذا لأن فيسبوك طور خاصية للتعرف على الوجوه في الصور، وأصبح قادراً على تمييز وجوه مئات الملايين من الناس من خلال تقنيات الذكاء الاصطناعي اللي يستخدمها. تصوروا لو أصبحت هذه الخاصية متاحة للجميع، بحيث يكتب أحدهم اسمك في خانة البحث فتظهر له كل الصور اللي ظهر فيها وجهك. حتى لو كنت مار في خلفية شخص وأنت مسافر مثلاً، سوف تظهر صورتك. وهنا يحق لنا أن نتساءل: كيف ستعرف الخصوصية في ذلك الوقت؟ جوجل أيضاً تستطيع تعقب وتتبع المواقع اللي نتصفحها حتى بعد أن نبحث عنها. بحسب دراسة قام بها باحثين في جامعة برينستون في أمريكا، وجدوا أن أداة تحليل البيانات اللي هي جوجل أناليتكس، وهو منتج يستخدم لكي يسجل الزائرين فيه إلى مواقع الويب ويتكامل مع أنظمة استهداف الإعلانات، تستخدم في 70% من المواقع الإنترنت. تصوروا. أما النظام دبل كليك، وهو نظام مخصص لعرض الإعلانات من جوجل، يستخدم في 50% من المواقع على الإنترنت. يعني مكان ما تروح راح تصادف أثر من جوجل يستطيع تعقب بياناتك. أيضاً كلنا نعرف أنه منذ عام 2014 وجوجل تستطيع أن تتعقب تحركاتنا وأماكننا عن طريق تطبيق جوجل مابس أو خرائط جوجل. لكن الآن أصبحت هذه الخاصية تستخدم أيضاً لخدمة الإعلانات والمعلنين وأصحاب المحلات التجارية، بحيث يعرفون متى تزور أي نوع من المحلات وكم مثلاً تقعد فيها وغيرها من تفاصيل تخدم المعلن. قبل أكثر من عام أعلنت جوجل عن تعاونها مع أطراف ثالثة سيكون لهم الحق في معرفة معلومات عن مشتريات 70% من أصحاب بطاقات الائتمان لما يدخلون لمحل معين، بحيث جوجل مابس بيعرف أنك أنت دخلت إلى هذا المحل، وأيضاً بيعرف أنك أنت اشتريت منه أم لا من خلال التقنيات اللي عند جوجل اللي تتابع بطاقات ائتمانك. هذه المعلومات تقوم جوجل ببيعها على أصحاب الشركات اللي بيدفعوا لها مبالغ ضخمة لكي يعلنون عندها ويجيبون زباين أكثر. كذلك كشفت تحقيقات قامت بها منظمة بروبابليكا الأمريكية أن فيسبوك كمقابل لخدماته المجانية للمستخدمين يقوم بجمع بيانات المستخدمين الشخصية مش فقط عبر تطبيقاته ولكن أيضاً أوفلاين. تعرفون كيف؟ عن طريق تعاقده مع شركات وسطاء بيانات داتا بروكرز يقومون بجمع أشياء مختلفة عنا عن حياتنا، مثل كم دخلنا شهري، المطاعم اللي نروح لها،
كم كريدت كارد عندنا وأشياء كثيرة. ثم يستخدم فيسبوك هذه المعلومات لكي يعرض لك الإعلان المناسب بدون ما يقول لك بأنه يتلصص على حياتك. تستخدم جوجل وفيسبوك هذه الطرق والأدوات والأنظمة المطورة بهدف شخصنة الإعلانات الموجهة للمستخدمين، لكي يجد كل مستخدم إعلان بمنتج هو يحبه، فشو اللي يصير؟ راح يروح ويشتري أكثر. ولكن البعض يرى أن شو يعني هاي معلومات شرائية مش مهمة عني فخل ياخذونها. لكن شو رأيكم لو قلت لكم أن جوجل تستطيع الحصول على معلومات أكثر حساسية من ذلك؟ كشفت وثيقة مسربة عن تعاون بين شركة جوجل والنظام الصحي الوطني في بريطانيا National Health Service بهدف تبادل معلومات عن 1,600,000 مريض، بما في ذلك أسمائهم بالكامل وتاريخ أمراضهم، بحيث تقوم شركة الذكاء الاصطناعي اللي تملكها جوجل واسمها ديب مايند بتطوير تطبيق جديد للتشخيص المبكر لإصابات الكلى مبني على البيانات اللي جتها من ذلك التعاون. صحيح أن الهدف نبيل ظاهرياً، لكن قد يرفض أحد الناس أن يشارك بياناته الخاصة مع الآخرين، فلربما تستخدم هذه البيانات ضده في يوم من الأيام لما مثلاً يبحث عن وظيفة، أو يحاول أن هو يحصل على جنسية بلد ما، أو حتى يحاول أن يحصل على تأمين صحي. الأمر لا يقتصر فقط على التطبيقات المعروفة كفيسبوك ومواقع جوجل، بل أيضاً لما تحمل تطبيق من أندرويد شو اللي يصير؟ هذا التطبيق يطلب منك أنك أنت تفتح له الكونتاكت ليست مالك، تعطيه أكسس على الميكروفون، على الكاميرا، على الجاليري مالك مال الصور، وبالتالي يبدأ هذا التطبيق في تجميع أشياء كثيرة عنك، وإذا أنت رفضت أنك أنت تعطيه أكسس فبالتالي لن يتم تحميله على جهازك. لكن السؤال هو ليش يطلب التطبيق إذن لدخول على هذه الخصائص والتطبيقات، أو بمعنى آخر شو هي المعلومات اللي يقدر يحصل عليها؟ الهاتف الذكي يحتوي على مجموعة من وحدات الاستشعار اللي تسمى سنسرز. هذه تعمل كمستشعرات للضوء والصوت والحرارة والرطوبة وغيرها. وعلى الرغم من أن هذه المستشعرات لها استخدامات مفيدة، إلا أنها من الممكن أن تكون أداة للتجسس. تصوروا يعني تقدر مثلا أنك تتعرف على كلمة السر أو البن الخاص بك من خلال تتبع الحروف والأرقام اللي يتم حجب الضوء عنها أثناء ضغطك عليها. ولهذا السبب قامت شركة جوجل مؤخراً باستبعاد 20 تطبيق من متجر جوجل بلاي لاكتشافهم بقيام هذه التطبيقات باستغلال وحدات الاستشعار بشكل سيء ودون معرفة المستخدم. قام مجموعة من العلماء بتطوير تطبيقات لقياس قدرة وحدات الاستشعار على اختراق معلومات عن أصحاب الهواتف، فوجدوا أنه عندما تقوم بالكتابة على شاشة الهاتف يتحرك الجهاز بطريقة ما تلاحظها، ولكن تلك المستشعرات تقدر أن تترجم هذه الحركة لكي تتعرف على ما تكتبه. فمثلا عند الضغط على حرف Q يهتز الهاتف بشكل أفقي، في حين لما تضغط على حرف V تنتج عنه حركة رأسية. وبالتالي يمكن لهذا التطبيق معرفة كلمات المرور ومحتوى الرسائل الإلكترونية عند كتابتها في الهاتف، حيث اختبر باحثون إمكانية هذا التطبيق على التنبؤ ب50 كلمة مرور مختلفة، واستطاع معرفتها بنسبة وصلت ل 99.5%. بعض التطبيقات تستخدم مستشعر الأكسلروميتر اللي يقدر يعرف إذا كنت تركب المترو وكم محطة مريت عليها أو نزلت فيها، وبالتالي يقدر يعرف أماكن إقامتك وعملك وجدولك اليومي، ويقدر أيضاً أن يحدد إذا كنت راكب السيارة أو تمشي على قدميك عن طريق قياس سرعة ومسارات الحركة. وطبعاً تباع هذه البيانات للمعلنين علشان يبعثوا لك بضائع وخدمات تناسب ذوقك وحياتك. في تحقيقات قام بها موقع كوارتز قال أن الأندرويد يقدر أن يحدد مكان المستخدم حتى لو أطفأ خاصية تحديد المكان الGPS، وحتى لو كان الهاتف ما فيه شريحة اتصال. تصوروا،
طبعاً هذا الشيء كيف يصير؟ لما يكون مستخدم بالقرب من برج الاتصالات يقدر الأندرويد أن يحدد إحداثيات المكان اللي فيه المستخدم، وبالتالي يقدر يعرف أماكن تواجده باستمرار. أما اللي عندهم آيفون فلقد صدم الناس لما اكتشفوا أن التطبيق أوبر يقدر يعرف أماكن تواجدهم حتى بعد انتهاء الرحلة. هناك تطبيقات ألعاب مثل كاندي كراش وأنجري بيردز وباندورا تقدر تعرف معلومات عن أماكن تواجد مستخدميها، رغم أن هذه التطبيقات ما تطلب منك لما تنزلها أنك توافق على تحديد موقعك. لكن المشكلة هي أن هذه التطبيقات تبيع معلوماتك الخاصة لمواقع أخرى دون علمك أو حتى موافقتك. هناك تجربة قام بها علماء من جامعتي كامبريدج وستانفورد على 86 ألف متطوع لقياس مدى قدرة الكمبيوتر على معرفة شخصيات المستخدمين والحكم عليها عن طريق إجابة كل شخص على 100 سؤال شخصي، وتوجيه الأسئلة نفسها لأشخاص مقربين من ذلك الشخص، وأيضاً إلى جهاز كمبيوتر يحلل الشخصيات عن طريق جمع وتحليل إعجابات المتطوع لصفحات على مواقع التواصل الاجتماعي فقط. فوجدوا أنه بعد 150 سؤال استطاع الكمبيوتر أن يتعرف على شخصية المتطوع أكثر من أصدقائه وحتى أكثر من والدته. وبعد 300 سؤال استطاع التفوق على الزوج والزوجة. قام البروفيسور أنتوني فانس من جامعة بريغام يونغ بجمع مجموعة من المتطوعين ليقوموا بعمل عدة مهام على جهاز كمبيوتر، وأثناء أدائهم لهذه المهام تظهر أمامهم تحذيرات اختراق الخصوصية. في الوقت نفسه يجري تصوير مغناطيسي MRI لقياس مدى تفاعل دماغ المتطوع مع هذه التحذيرات. لاحظ فانس ضعف في نشاط مناطق الدماغ الخاصة بالتفاعل مع التحذيرات لما يقوم متطوع بأداء أكثر من مهمة في الوقت الواحد، وإذا ما ظهر التحذير مرة أخرى فإن المستخدم يصرف النظر عنه بسرعة لأنه أصبح معتاداً على ذلك. اليوم صرنا نعرف أن اختراق خصوصيتنا هو ثمن ندفعه مقابل خدمات وتطبيقات متطورة تجعل حياتنا أسهل، ولكن ربما نحتاج إلى سؤال أنفسنا: إلى أي مدى إحنا مستعدين للتنازل عن خصوصيتنا؟ وربما نحتاج اليوم أن نعيد تعريف الخصوصية، لأنها على ما يبدو ليست بالأهمية اللي كانت عليها قبل سنوات قليلة فقط.